يجي هنا وبنات ريجيل، ما والله اني مداريهم على كلمة. حرام حرام الدم. حلو، ليش مشتري اللوحة بسعرها ب 20000 تفتر فيها بالشوارع؟ والله ما افتريت بها، حطيتها ليلة واحدة، ليلة واحدة وفكيتها وركبت لوحة كذاب الثانية. كذاب. والله ليلة، والله ليلة. كذاب. ليلة. كذاب كذاب غريبة. كذاب ديدي كذاب. ديدي، وحلف ليلة صح؟ إي والله ليلة. حلو، انت حلفت ليلة صح؟ ايه. ابو سفيان، انا قعدت بجده 3 ايام، 3 ايام اللوحة موجودة، شلون ليلة واحدة؟ 3 ايام. طيب انا حاطها في موتر غير، انا اخوك حاطها في موتر، انا ما اسوقه واجد عادي. خلاص يا اخي، شخصية حرية يا اخي، لوحة. والله لوحة سيارة. وبعدين موتر يا اخوي، وبعدين موتر ذاك انا ما اسوقه واجد سعد، عادي. تدري شنو اسم اللوحة؟ خليني اكتب لك سناب. لا لا، ترى اللي يقولون غير ما ادري ويش، اول حرف الف واخر حرف صاد، هذا عجيب الاوسط. انت تعرفها يا سعود انت. ولا عن ابليسك لا. لا لا، كذا انت توديني على طول. لا لا لا، عساك غيرتها يا ابو عباس. لا والله موجودة، ما حد يبي يشتريها، وركبت عرس واحد الحين موجودة، لكن قبل لا. عرس واحد؟ اي، لكن انت يا سعود انسان كتبها ابشر بها والله. لا والله. والله لاصفطها لك علي العن الطلاق. ابليسك، العن ابليسك، وانت ما لقيت الا ذي اللوحة. يا ابن الحلال، كان حادها بقيمة ما يبلها، قلت هاتها. طيب. وثريني يوم اخذتها نشبت، ما حد يبي يشتريها، ما حد يبي يشتريها. والله تبي الصدق الكلمة قوية. والله بعدين. انت شاريها؟ لكن- إيه رقم انفرادي؟ ايه واحد اي رقم. في ذمتك؟ خي والله 5. فردي. بس ايش المشكلة سعود؟ عن امها يا شيخ. تشبك الكلمة مع 5. ملاحي علي الطلاق، الله يقطع فرجتك ويقطع دبلتك ويلعن ثوابك. الله أكبر. اعوذ بالله. ابو محمد ان كان كتبها علي الطلاق تجيك الليلة، لاني ماني والد نواف بن نايف. لا والله ونعم يا ابو. حرام حرمه الدم، ايه عطيت ما وراها جزيه. يا رجال انت ذمه صاحي. ذمه بس بس ابو بشرط. دارك هذه انت عرفت اني بشتريها زباين. سعود والله يا ابو محمد اني هرجك وانا صاد، وانت خابرك ما تبلشان في انسانك تباها الليلة على الطلاق اتصلك. تدري مني بيشتريها مني؟ ابشركم. ما انت بلشان، انت في بيعتها ما انت. رجال ولا مو رجال؟ شهاب رجال، شهاب رجال، شهاب رجال، الرجولة. شهاب. اعوذ بالله. علي ملزي مني كلمتي انا اعطيك اياها الحين عليها براهين والناس شهود. بالله كم كان جابت كتب. لك صدق؟ كم جابت لك سوم؟ علي الطلاق انها ما تعدت القيمة اللي شريت بها. كم شريتها انت؟ ب 20. اي والله. والله يا اخي، اللوحة مرة محرجه جدا. وترى بعلمك في حاجة، ترى راكب معي ملاحي واللوحه معي. بس انا يوم شفت اللوحة نزلت. اسالك إيه، بالله لا، جعلك احراج؟ اي والله ما قلط بها عند الريجي. لا جعلك احراج وانت تمشي في الخط. انا ليش حاطه في الموتر ذاك؟ الموتر ذاك ما اسوق غير في جده، ما اجي غير جده يوم ولا ليلة ولا ليلتين وامشي، ما اسوق غير في جده. لكن وش اللوحة الثانية؟ وش اللوحة الثانية؟ عرس واحد. سعود شفت عندي العفوي؟ لوحة. شفت العفوي هذا؟ انا ما عليه، شفت العفوي هذا؟ تدري عزمني على مطعمه. عندك مطعم؟ الله يستاهل، والله يستاهل، الله يرزقك. مو سهل لا طيب. مطعم مو انت ليش جايبها سبه؟ إيه. عنده مطعم عزم على مطعم. مطعم مو بالسعودية بعد، اقسم بالله. طيب الله يرزقك، الله دقيقة يرزقك. دقيقة، انت حاطها سبه عن ولا عليت وش فيك؟ لا يقول يعني لا ما شاء الله عليكم يعني. بدبي. لا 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 خلينا نتكلم بدبي. باسم منو حاطه؟ باسم غيداء. تعقب. شنو؟ شنو؟ تعقب والله انك تعقب انت والصمدي اللي فوق راسك، والله انك تخشب. ايش؟ شنو؟ تننرا تننرا. والله يا ابو محمد هريك صاد، اخلص لسانك رجال. لا والله العظيم ماني بصوبها، والله لو تعطيني اياها. هي عطاء ما ادور من وراها شيء، والله شبت في حاجة اسبوع. انت صاحي يا ابن الحلال، وش اللوحة ذي يا اخي؟ ما في احد من ربعنا. انا ادور معنى كفو، ادور غير ذا الكلام ما والله أدور. العظيم اني شاريها في ذمتي ذمه، اني شاريها تحدي. ترى اللي لها معنى هي اللي ماسكه لا هي السوق الحين. هي لها معنى. لا والله العظيم معناها انت تعرفون ايش. ايه معناها ما هو زين، لكن والله اني ما اقلط بها عند الرجال، والله. خلاص. حرام بالله، انا في حيد رصيف واقف الموتر بالله. لكن انت لوحتك كويسة يا سعود. انا عندي لوحة، بس اللوحة اللي عندي لها معنى ابن 66 كلب. عند اربع لوحات انا شايفهم. عندي تري، انا عندي لوح ترى. اي وش هي؟ عندي يا طويل العمر اهم. عنده واحدة سعرها 4 مليون ريال. وعندي لوحة قسما بالله تشق الوجه. وش هي؟ بس اجي يوم ابى اجيك واوريك اياها. وش هي؟ لوحة كفو. وش هي؟ وش هي؟ لا، اللوحة دي انا ما بيعلمها. تسوى مال ولا تسوى معنى؟ لها معنى وتسوى لها معنى ابن 66 كلب. اللوحة اللي انت تتمشى بها وش؟ ما انا اتمشى وادور بدل لوحة عادية. تخيل اني ادور في ذا بلوح عادية. والله انها طيب لك. اقسم بالله. تدري اني والله انا العظيم انا يا طيب. شخصيا انا انسان، يعني انا سعود قسما بالله يا عيال اني احب اروح واركب سيارة عادية واروح يا ولد يزين الراحة، ولا ركبت سيارة يا ولد لا اله الا الله ولا يا ولد ما ارتاح. انت باني اعلمك من تاليتها اللي ينظر في اللي تحت رجلك ما برجال. شيء تحت رجلك تحت رجلك، موتر ولا وش هو؟ قيمته تسوى ولا ما تسوى؟ صح صدقت يا وحيد. ايش فيك ملاحي؟ عقب ادري عقب. ملاحي ملاحي ملاحي. اتمشى بسيارات عادية. السعود يتمشى بسيارة عادية. والله العظيم اسال العالم يا اللي قاعد يشوفني والله العظيم والله. وبعدين ترى ماني بدور واجد، اخذ كفي وارجع البيت على طول. انت ما تدور يا نايف صح؟ لا. في ذمتك. والله ابشرك، انا عندي السواق، انا رجال بعلمكم، انا رجال عندي اعصاب. احلى. اي والله. حيت واسوق والله واروح واجي، لكني حريص اني ما اسوق واجد. بس معلش السواق يمي يوديك ويجيبك، ما تدور يعني تاخذ كافي كذا؟ لا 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 لا، انا اليوم اني عندي شيء لازم طلعت. الله ان السواق انهز لك. والله انه تقعد على جوالك يوديك ويجيبك والامور طيبة. والله انك صادق، لكني فيه انا غير، انا والله ودي اروح واجي من كيفي، لكني ما مزكن عليك. فيك مشكلة انت. ايه. ليه؟ اي والله. كيف مزكن عليك؟ مزكن علي اقصد ما اروح واجد ولا المفاتيح والله انا علي اقدر ادق سلف الموتر وامي، لكن محلف بالله اني ما لفت دركسون موتر الا الحاجة ضرورية. الوالد يعني قايل لك لا تروح؟ لا والله. الوالدة؟ اي. لا تروح حاجة خلاص. لا انت وش يجي معك معلش؟ انا اول شيء حصل لي في شهر 9 في رمضان اللي زل، كنت اسوق ولا الشيطان طارق ماسك طريق صلبوخ. ايه. وما ادري ايش اللي حصل، يوم صحيت الموتر داخل من تحت تريله. اعوذ بالله. والله والله الناس منصرع، ولي الناس حولي، ولي والله العسكري عندي هنا يهرج وما ادري ايش العلم. ايوه. وهذا الموتر حاس تحت تريله. العلم ويش؟ السالفة ولا موتري قال بن هشيم. موتري ما ادري وش هو. ثم عقبها قالوا معك اعصاب، والحمد لله الحين لي سنة وعليها ما عاد جتني اللهم لك الحمد، لكنها تجيني اليوم اني ما عاد اكلت، ولا اليوم اني صحيت من النوم وقمت اقضي لي شغل. بس يا رجال وراثه هو؟ لا والله ما وراثه، لا والله ما جتني غير السنة اللي زلت. شفت اليوم اللي اشتهرت فيه؟ حول ولا قوة الا بالله. جتني على طول. حول ولا قوة الا بالله. لكن اقول لك حاجة. سلام. اقول لك حاجة. يعني ناس منصور يعني الناس تحسدك انت، ما تحسد سعود، ما تعطي سعود عين. والله تحسدني دخل ما ادري عنك يا عمي، اقلب بيك كذاب قطو بسبع ارواح تفلم تبي حزب اللطافه. اي نعم اي نعم. اقطع وخص اقطع وخص بس. قالها طاري قال لي وش فيك وعلمته ولا شكواي يلا ما ولا احد. الله ابلع عليه. ابو هاللحيه صدق اصلا يعوني ان رايح متسدحن هناك في الديرة هذيك. ما يدري، هو ما يدري، هو ما يدري هو يبث في التيك توك ولا في جاكم. ما راح ما راح. الله ابو هاللحيه لحية. اسمع. يسبوني منصور جاه واحد عالج عنده في منصور الزايد. اي اي ترى تعالج منه منصور. شوف الحين ما شاء الله عليه يسوق ويروح ويجي. انا اسوق ترى واروح واجي ولا جتني لي سنة اللهم لك الحمد، لكني حريص. بس اقول لك شيء وانا اخوك. أجل. اذكار الصباح والمساء خليك عليها. وانك ترقد وانت متوضي. الحين هو يسوق سيارة، يعني تسوق سيارة ايه تفقد يعني شلون؟ ما تجيني الا وانا جالس وانا واقف، ما قد جتني. بس لك سنة الحين ما جاتك. ايه لي سنة ما جتني الحمد لله. أيوة. طيب واسوق انا ترى البارح رايح وجاي، البارح ولا توسوس يا اخي، خليك لا يعني والله يا رب. ولا ما في، والله ما في وسوسه. انا يا حبيبي شوف بقول لك حاجة، عليك بالاذكار وعليك طول العمر دايم يعني خذ ذي، عرفت دايم حقه التوتر اللي زرار طول عمرك تستغفر وانت كذا تستغفر ودايم. انا ما فاهم شنو المرض اللي فيه ترى، ايش فيكم انتم؟ تدوني كم انت فيك صرع؟ ايه تدري يعني تاكل لسانك يعني ولا شنو؟ اكل لساني الله ياكلك الحر، الله ياكلك الحر يا ملعون الخد. اكل لساني وش؟ هذا الصرع. اكل لساني وش؟ لا استدرك. لا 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 بقول لك شيء، بقول لك شيء. اقسم بالله انك اتكلم جد. ركز معي حبيبي. okay. دايم اذا حسيت انك اختلفت، هذه اقولها نصيحة لكل واحد هنا موجود. زين حسيت انك اختلفت، حاول تحط عينك على شيء وتثبت عينك عليه. ثبت عينك على اي حاجة، مثلا انت تسوق ثبت عينك على لوحة قدامك الين تلبق، لا توخر عينك من شيء. اذا مثلا يعني حسيت بشيء حلو. انت فيك سعود، انت فيك يوم كنا بمطعم بالرياض الصبح، يوم قاعد تسوق سيارتي، يوم عند الدوار استنزلت. لا هذه اقسم بالله العظيم. لا انت بجسر والله بسيارتي. لا والله ابى اعلمك وش اللي جابيني، بعلمك وش اللي جابيني، ابى اقول لك وش جابيني. ذاك اليوم انا اسوق حلو، وداورت لي مع مخرج ريجيل وشابك سماعاتي ما فكيتها. والله يا رجال اني اذكرها. يا ريجيل يوم قدني انا مقبل على عركة، وكل ماله النفس يضيع من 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 صدري، اقسم بالله هذا اللي صار معي، النفس يضيع. قلت يا ولد ما ابي اتفشل قدام ذا الاصلع وبزر بيقعد يطعم يمسكها علي. عاد والله لو قال عليك ما ادري عن صلاته يا عقب يا رجال ما يعرف يقرا. المهم وامسك عمري وامسك عمري وامسك عمري وامسك عمري، يوم جيت من عند المنعبط حق ذا المنعبط والله خشمك اللي اسلم. انت ايش فيك قلب مضغوط؟ لا خمك على اذنك ترى انا راحبك من اليوم. اسلم. المهم ولف يمين يا رياجيل، هم يدي ذي كلها رقدت، واقول هكذا يا رياجيل والله اني ما ازل عليكم، اصقعها كذا ما احس بدي. انا وش احس؟ احس بها جلطة. قلت من لا، قلت ليه؟ قلت ما قلت واصقع ذي واصقع لعن ابو وارقعها في ذي. يا رياجيل كذا زي الجاثوم مسكني فك. كيف علاقتك مع الله؟ علاقتي يا اخي يعني حبالك مع الله قطيبه. والله اني مقصر، كل ابونا مقصرين، ولكن الحمار اللي معي ملاحي كان جوه من عند والدين، فك اللي في راسه كله وقال يا عيال انا احس استنزل ورب الكعبة راحت في في شيء لازم انت تعرفه. بعدين ترى انا اللي جاني انا يوم جات معي انا غبي، لو اني مثلا ركزت دائما اذا جاء معي زي اركد عمري اخذ نفس اركد الوضع، لا هذه المرة انا توترت اني فكرت انها جلطة خامتني. اي وتنخلط الزيت مع الماكينة انهبلت، عرفت؟ ترى مشكلة ذا الواحد اذا جاته الشيء هذا خلاص، ومثلا دخل معه الشكه خلاص كانه صدق يعني. طاج بعلمك في شيء يا سعود، تدري ان الضمانة حق موتري شالوه هو 10 سنين؟ ليه؟ ما هو مسموح لي اسوق موتر. يا اخي انت مثل خالي، ممنوع من السلاح، وممنوع من ممنوع من شيل السلاح، وممنوع من ادري وش منه. وعنا ذا يسوق ويروح ويجي. اذا جبت لهم رخصه شو اسمه سواق اللي يسوق موتري، رجعوا لي الضمان. ولا موتري طالع من الضمان. انت تروح الحين لحالك؟ اروح واجي. بس ممنوع يعني. اروح، لكني يعني من غير الامور ضرورية بالحيل، اما اني ما بكلم السواق بروح لاخوياي ولا بروح سلطان عنزي، ماني برايح لسواق. انا هنا في واحدة كانت تدعي علي، عاد ارد عليه ولا ما يصير؟ والله اقول لك شيء نايف. اسلم. قسما بالله. اللي تقولين؟ قسما بالله. الله يبلاك. شوف اقول لك شيء، لا اترك اترك. اسمع، جعلك ما تتزوجين، جعلك طول عمرك عانس، جعلك بهم، جعلك بغم. ابى اقول لك شيء، جعلك انا الحين اروح عند عيال، اروح عند عيال قسما بالله سواقي معي. يا رب يا رحمن يا رحيم، سواقي معي. جعلك تنامين. ترى السواق يا حبيبي وقسما بالله يا نايف انه نعمه من الله سبحانه. نعمه والله. اقول لك حاجة، على الحرام اني اركب والله العظيم اتكي معه كذا يسولف يقرقر، واقعد على جوالي مريح الرداء ومريح اعصابي. بس لا تفكر وتقول انت لا بروح عند فلان وانه لا والله ما بشيله يا رجال. لا والله ماني بشيله، ماني عادها في شيله انا، ماني عادها في شيله، لكني اروح سلطان عنزي نبي نطلع نتمشى، لان لا صار معي احد ترى عادي اسوق، لكن يا رجال على عمري بس، ولا عادي اقدر امرك وامر ملاحي، واذا صرتوا معي تتمتم بولي يوم صار معي. بس اقول لك شيء نايف، دام لك سنة ما جاتك، دام لك سنة ما جاتك، البنات ما يتابعوني، ايش عندهم داشين داخل بث؟ البنات اللي شجع عمرك، اللي كانت تقول كلام يعني لا والله العظيم لو تموتين تاخذي نفسك تقول انا مريض، انا بيجيني، انا بيجيني، العانس اتركها. لبى عينك ابو ريان. تدري متى العانس؟ نعم يا العانس، انت من النوع اذا جاك واحد قال انا فيني وفيني وفيني، ولا نايف المطير يتزوجك، ولا انا فيني، انا فيني كذا وفيني كذا، تجيك الطاقة السلبية يا العانس. ها يا العانس، تجيك تتعب معه. اليوم من جاي؟ ايوه. ها؟ طاقة سلبية. واحدة اسمها ليان 90. كيف؟ انت مواليد 90. متى تعرفها طاقة سلبية؟ تقريبا طاقة سلبية 33 سنة. اعرف انا ذي الاشياء. وعانس. متى؟ انت القطار طافش. يا اخوي افهم انا، يعني ابو دارك انا اقطع ركبت الطيارة العوانس، والله العظيم. الطاقة السلبية تعرفها؟ مجنونة انت، فيك خلل. وشو؟ الطاقة السلبية تعرفها؟ كيف ما اعرفها؟ مخاوي دكاترة انت. ليه وش فيك؟ ما ادري صاير كلامكم ما شاء الله زين يا رجال. والله العظيم انت اذا جلست لك مع واحد طاقته سلبية ياخذ منك الايجابية ويعطيك السلبية يا غبي. اخس. ايه اخس. انا تحس من الملايين يتابعوني عبث يا ابوي، انا دكتور انا. اخس. سجناوي. والله اعطونا رابع وحيتو بنوطي فيكم. برابع بوطي فيكم والله. انا نومت عيالي عشان ياخذ الطاقة الايجابية. انا احب اقول لك شيء واحد يا صديقتي، انت انسانه مريضه. بلاحي كل تراب. انت انسانه مريضه دم. انا ابو لحيتك يا شيخ، مسكت على البنت. بلاحي خلل او امك داعي عليك، روحي الله لا يوفقك لا دنيا ولا اخره. هذا عجوز. انا بتكلم شباب يعني انت اللي اشياء غلط احس والله العظيم. ملاحي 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 ركز يا ملاحي. ملاحي بنيه مسكينه. هذا ايش جاي؟ اللي يكوي الناس ولا عليه من الناس، بنيه حزت خاطري. لا لانه هو قلبه رهيب مع البنات الله يهديه. وعز عينه وعز عينه. يا دبابات يطفشون يا اخي. انا ما اترد على الدبابات، انا طول عمري انا اربيهم. انا ابليس كفو. وين؟ ملاحي توحين انت؟ انا قاعد اتهاوش مع الدبابات اللي عندي. دباب يا دباب يا اخي ما عاد تدخل معنا لا اريج ولا عاد تدخل، ما يدخلون معنا الله يلعن ديث. صاحي انت، وين يدخلون معك انت؟ وين يدخل؟ انت ادخل تحت جدك. ليه؟ شنو سعود متهاوش؟ والله ما تهاوش. لا ما غير يمشي ويفوز. ما عنده صوت، ليش ما عنده صوت سعود؟ انا ما اسمعه. يا اخي موجود انا. اسمع ابى اجيب لك رابع. سعود تكلم. اي okay. استلموا يا رجال. ود وشك؟ اهليلتين. يا هلا والله سعود ملاحي نايف. كيف الحال؟ هلا والله. عساك بخير؟ تمام. ترى بنتي صدق هذه اكثر واحدة محترمه. يا بعد راسي. والله العظيم يا من لحظ عايفه جوديه. الله يحفظها. امين يا اجحديها تراني مرسل لك عشان يمدحت شفتي؟ ابى اجحدها. الدنيا. لا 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 هذه هذه بنتي الصغيرة دائما العب معها. ملاحي الحين انت ليش قفلت البث اللي هناك؟ عشان سعود. نعم، بيض الله وجهك. خوي انا اجي عشان سعود وامشي. بيض الله وجهك. لا، انا اقول لك شيء. إيه. خل عفشك وتعال. اقسم بالله برنامجكم ذاك كله يا شيخ كله شاورمات، ما عاد فيها حد يا شيخ، حمص. يا ولد. انا مجوك والله العظيم. انا اثير بسالك سؤال، هني شركة مالتهم اداره، ما فيني ناس رغابه على الكومنتات؟ يا اخوي في عندك admin، حط لك admin. وانت كومنتات ذي مخمشات عندك ولا ابوي الكومنتات والله بعد. واحد داش كاتب الليلة ما ادري شنو ما شنو. يا رجال علي حرام اني داخل التيك توك، اقسم بالله من ملاحقين جدي الثامن. واحد مسكت، انت تذكرين بكى دعبول؟ لا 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 لا، تشوف. ولاك واليمين والدي ولاك ايش تبغى مني؟ الله سويت لي الصج. وين مقطعي؟ دقيقة دقيقة أوريك شوي. الكومنتات. سعود، بالله بسألك سؤال يا اخي، اقصى لا رحت في الحياة ذي وين؟ والله ان كل شيء جربته. ما لا لا، ما وضع، لا، على طول كل شيء جربت. اقول اقصى لا رحت، يعني اقصى لا سافرت. ابي اضبط، لقيت واحد. ثواني ثواني ثواني. لا لا، اقصى لا رحت، اقصى لا سافرت وين؟ انا والله رحت لكم ضوء. درت في ذا، بس في حاجة ودي اروح لها. براحتكم. وش هي؟ انا بركز مع سعود ونايف. نيوم يا ولد، علي الحرام. والله. يحلفون الرياجيل، يحلفون الرياجيل، يقول اقسم بالله تقول من المالديف ريحي، ابي اروح لها واغطس رجلي في البحر ذا اللي يقولون يسحب الطاقات السلبية. والله الحقها مرة. تعال، أنا شفتك راكب يخت، وين هذا؟ انا ايه. في جده. قمت تسافر ما شاء الله. ايه، رحت جده، ركبت يخت ورحت طال عمر بعد شاليهات عن ام قطعت ام جده، صح العالم. ها اهلين، بلا في شكلك، بلا في شكلك، تجينا ها سمك، اكل سمك سمك، تحدرت للجنة. عاد تدري العوض زعيم. تدري اول مرة بحياتي اروح جده يوم مع الشباب، مع نايف الشباب. متى؟ رطوبة تخرع، عز يا عمري، وافي وربي وافي، رطوبة تخرع تخرع تخرع. الحب يا زعيم. وش اللي يخرع؟ رطوبة ريان. هناك. الحب. والله اختنقت منها، انا فيني ربو يا عيال، والله العظيم وافين كلكم، وقفوا وقفوا وقفوا، والله وافين. ملاحي، بعلمكم سالفة يا سعود، والله انا قلت اجرى عليه يا ولد. كنا في جده بنطلع دبي، حلو؟ متى ذا الكلام؟ كلام خابر يومك دقيت عليه تبى توثق نايف. ملاحي. احنا متى كنا بجده؟ تذكر يومك دقيت على ملاحي تقول بوثق؟ ليش ما تعال. نسولف؟ ايوه. تذكر ذيك الليلة؟ اي، يما ملاحي جاء، اي ذكرتها. اي، هاك الليل الوكاد كنا سوالف. ملاحي كان انت راح حفلة هناك في جده، ما ادري وش هي. ابو سفيان توثيق. أبو سفيان. ابو سفيان، ابو سفيان، صح. الوكاد كنا متفقين كل ابونا نمشي دبي، ما معنا وقت ما معنا. صحيح، حججنا كل ابونا، قال ملاحي انا بروح الرياض يوم وبجيكم. اخ ظهري ظهري. علي الحرام اني حاجز وحاجز العيال معي في ليلتها، وقلت مشينا للرياض ولحقنا ملاحي، صحيح؟ لا، جده، انا جده جيتها، تخيل متى رحت مكة انا وامي. إيه. انا يوم وصلت مكة واعتمر، خلصت من مكة واروح ابي فندق الساعه، تخيل. سعود، ليش ما اسمع صوت نايف انا؟ ولا صوت يا أخي فك الصامت، إيش بك؟ شلته ورديته، شلته ورديته. قالت ايه؟ سلام. اي، هذه لا تسمعها، okay. ملاحي. اي، الحين اسمعك، okay. المهم واجي طال عمر ابي اروح ل شو اسمه الفندق حق الساعه، ويا ولد الدور ابي ادخل فندق الساعة ذا، عجزت القاه. مشرفين. انزل فيه حضريات حضريات حضريات، وجعس كذا ها وامسك، والله ما وعيت الا انا ماسك طريق جده. كان ناوي اجلس وانا امسك طريق جده، ويلا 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 لين قلت سلام يا جده، اخذ ذاك الفندق. رايح خط أنت؟ ايوه، خط. طيب. يا لبيه يا الخط. والله انا ممتاز. انت تحب الخط ولا تحب الطيارة؟ لا والله طويريري يا حسو، انا ما اقدر اسوق. يا اخوي تراك صجت امي، خلاص. يلا بسم لا، الله خط الرحمن الرحيم. خط، انت معك احد يسوق بك ولا ما انت داني؟ تعال حبيب. واحد. والله انا ودي ما أدري إني أقدر أحضر. يا جالها طاري رحت، لكن والله الطيارة اطير، الطيارة يا اخي تسرم لك الوقت تصريف. الحكم الاول سعود. رب الكعبة انكم انت مجنون. الحكم الاول. ثاني. ارحب يا الزعيم، بيض الله وجهك ابو ريان، بيض الله وجهك. انا عندي صك والله ما ادري، لا. تعال خالد. اقول احكم احكم احكم، لا اوطي فيك. احكم. الرحمة ذي ما تنظر لي فيها. الله الرحيم جل في سماع يقول لي الاحتلالات ما هذا يجي. الله اللي يرحم، ولكن سبحانه. الواحد لا بعد. عين الانكسار ذي ما دانيها. احكم احكم. استغفر 10 مرات. ها؟ استغفر 10 مرات. والله ما اسمعك. اقول استغفر 10 مرات. هذه بك بلاك غيره. اعطيه حكم الاول. يا اخي قلبي صغير يا اخي، رهيف انا. سعود احكم احكم، لا اتعب فيك. احكم. سعود اجرتني. خلاص اسمع. تم. شل الصوت شلون تروح؟ شايل mute، ارد mute، اشيله صوتهم تروح. خلاص تكتب فيني قصيدة. شوف ما اسمعها. قصيدة وتنزلها في حسابك وتحط صورتي عليها وتقول كذا كذا وترسلها لي، الله لا يهينك. ابشر بسعادتك. تباني اعلمك على الطلاق لا خلي البريك ينشدها. ترى يشهدون عليك العالم. والله والله يهدن علي الله قبلهم، إي في ذمتي. سمعت يا الربع؟ سمعت؟ ترى بشغلها في التحديات والاشياء ذي ما عندي. والله مالك هم يا جماعة. انت خلاص بس قصيدة وانت خلاص. انت ملاحي. ملاحي. إيش تبي؟ حكم على ليلتين. ها علي حرمت في وجهي، روح الله يستر. انا جنة. صوت تكلم. مرة روحي والله انت روحي. ملاحي الصورة اللي نايف القى ما راح انحكم. شنو؟ اسود ملاحي. هذه غبية. بس يا اخبار. صورة شنو؟ في الصورة في الدرج عندي. يلا استاذنكم. بالله شوفها عندك. اي صورة؟ في صوره جد ارسلتها لك انا وانت حفظتها. دي. اكتب لي شيء بسناب. يا ولد ما هي فيه. ما هي بعندي. العظيم لا اله الا الله. كتبت ما في شيء. ما في في شيء. ذمتك. في انت الحين ما صورة. توثقت. لا والله. كم مشتركينك يا نايف؟ والله تعدوا 100، لكن يبون واحد شعره له هنيه. اقول والله انت ابشر بالسعد. والله. اقسم بالله انت تطلق حجاجك. والله. اخ منيرة. انا ولد عم تكفى يا ابو محمد. لا انا ابو لحيتك والله انت ابشر. يطيب راسك الطيب. والله. علي الملايين، علي الحنات، سنجت وزان انت حسابي. فوق 100، فوق 100. اي والله فوق 100 منازع بواجد حتى. ماني عارف. والله العظيم. علي الطلاق انسان جات النجمة حول حسابي اني لما اريد جميلتك هذه لين افنى. والله لا بجميل ولا شيء، برنامج لا ابوه لا ابوه. لا والله اللي عند الرجل عنده هنا بيض الله والله وجهك. العظيم ما في شيء. يطيب راسك. ابو محمد تراي ما يضايق السنة. وش اسمك انت؟ سعود عبد الله. نعم طيب. انت اسمك سعود؟ تدري عنك. نعم. لا يعني يعني انا ضايق كسر. اي ضفتك. انت 450 حولها اقل منها شوي حولها. ولا هذا لا هذا اسمك. اسمي 450. الله الله انا. ازهل. بيض الله وجهك يا ابو محمد. الله يجمع الحق. ما في ذمتي اني مكلم من غيرك يمكن ثلاثة. ذمه. شوف غير ان نعدها وملاحي يذكر. علي الطلاق اني مكلم. ملاحي. انت تعرفني زين صح ولا لا؟ تعرفني زين. ايه. انا شايف انفعلك من غير ما انا اقول لك شيء. ترى هذه تعتبر عمر هديه. الله يجمعها. والله. الله يجمعها. والله يا ابو محمد اني خابرنا الليلة لين داقر على ملاحي فيها وتقول التعب. حرام بالله. لو اني بارد وجه خويته. لكني قلت مع الايام لعل وعسى، اما بناموس ولا بفلوس بجيبها. انا والله اني ناوية، لكن والله اني مكلم من غيرك ثلاثة، حرام بالله انهم ثلاثة عليهم العلم، يقف العلم عندهم. اقسم بالله. ما كل يا عبد ما كل رجل صدره. والله تبي العلم عند ابو محمد. يا ابو محمد. بعض الرجل يضرب صدره وصدره ردي. والله اللي ونعم، وانا والله وترى الشيء ما به الوعد، لما جاك واحد يوعد كان ما واعد. انا امسكك طول العمر. يا طيب راسك ابو محمد، انا قابلتك في اجتماع خابر، اجتماع السنة. ايه. والله اني شايف من فعلك وانت مع الوليد الصغير يوم انك داخل به العلي الشهري، كان معك ورع صغير ومعه اخوه الظاهر اكبر منه بشوي. ايه. وداخل انت وياه علي الملازم اني انظر فيك واشوفك يوم انك جالس مع علي وادرك تتوتر. والله العظيم تؤمن بالله. لا اله الا ان الله. هذا اللي مشى وضعي كان هذا رزق يجي الواحد، والواحد لو جاه رزق من ذا الطريق وتقدر تساعده ترى هي نجمه. انت ترى ماني في منصب ولا اني اقول لك اني انا في لا. لا. هذا كنك شوف فيني عبد. شوف ذا الشيء بيروح مني ترى. والله انا الشيء والمعارف بتروح، اعطيك اياها زبده. شفت الرجال اللي بعض الرجال لا بغيت خدمة قلت انا، قال والله لا، قال لا ما بيروح خليه لي. لا عادني يا ولد الريجي تخدمني والله اني ادري لو بكلمك، والله لو ادري لو بكلمك من بداية علمك لتذكر علمك، لكن ملاحي انا شايف الاشتراكات هذاك الليل يوم انك كلمته علي الطلاق اني اكثر منه، ان كان يرضيك الله في ذمتي في الليلة اللي انت دقيت عليه فيها اني اكثر من ملاحي بواجد. انت رفعت ايميل. ها. اسمع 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 اسمع، اسمع. يقول اشتراكاتك اكثر مني صح؟ ذاك الليل. صار لك شهرين تسوي مسابقات كل يوم توزع ايفون. لا تحرش فيني، لا تحرش فيني. انت لا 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 تحرش دقيقة فيني. دقيقة. ساكت. صل على النبي، صل على النبي. انا ساكت ما تكلمت. صل على النبي. تحرش فيني ارد عليك. إيه. يا غبي، انت الحين قدمت ايميلهم؟ لا والله. شوف بجيك يوم وبعلمك كيف طريقة الايميل، كيف تقدم. زين بخلي عبد الله يقدم، يعني تجي انت وياه ويقدم لك عن طريق كمان. ايميلك، يعلمك الايميل. انت وتضبط الامور ما عليك. انه يبطي ما يجي. لا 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 ما عليك ما عليك. الرجال انا والله العظيم اني والله انه كفو ولا يقصر، بس يعني والله ونعم والله. قدم انتم، ما عليك. سمعت عطره خابرين فعله، لكن اقسم بالله العظيم يا ابو محمد اني ادري ان العلم عندك من مبطي والله العظيم، لكن لا ولا. حصلت الفرصة سعود. ولا هلا. نضيع. بثيت على شانك يا عمري، تبي اي شيء كلمني. بيض الله وجهك يا ملا. برجع هناك. شكرا. يلا حبي. يلا يلقاك. يلا نايف حبي، يلا احبكم والله. ما ادري. يا حبيبي يا ملا. الوكاد وعلي الحرام يا ابو محمد اني ادري اني لو بكلمك في بداية العلم وبداية الدعوة علي الطلاق اني داير تتذكيها، لكن يا رجال. والله لا معي سنابك وانت خابر. اقول لك شيء لا الله معي يا ربي معك تواصل غير في البثوث. الله يا ربي يوفقك يرزقك. وذاك الليل تراك قدامي وشوف العين، لكني ودي يجيك ودي اكلمك، لكن خليتها على سنة. يا قلت رجال قلت على حنخوان. ايام ان حصلت حنخوان. حصلت، ان حصلت يد الله فوق. اخوان يا رجال، والامور كلها زينة. أيوة. وسهود ومهود، وهذه ترى هي كل يقدر يحطها، ولكن الله يرفع قلت لك يا قدرك. طال العمر بعلمك كل شيء واضفتك انا ما عليك. انت الله يجمل مرة. حالك ويجمل. انا خليك، والله انا خليك تحتفل. بيض الله بيض الله وجهك. الله ربي يخليك. علي ملازم جميل تنعاني بعقدها واخلي عيالي. لا والله لا هو بجميل ولا هو بشيء. لا والله جميلة، لا والله. الجميلة طال العمر الجميلة أبو من محمد جشيم ترى عقبي انت خابرني من بداية الشهرة، انت خابرني توثقوا عقبي ناس يا ولد، ماني والله حاسدهم، لكن والله العظيم هم حولي. قلت لك ها، بيض الله ارقد وجهك. منها ارقد منها. يطيب راسك. باذن الله ان كان الله اعطانا عمر وان كان الله وفقني في الموضوع ذا ان شاء الله باذن الله. حالك ما في شيء الا باراده الله سبحانه، والله هو اللي يفعل والحمد لله. مرة وبعد بتواصل معك. انت يا حبيبي الله لا يهينك. تامر شيء؟ سلامتك ورضاك الله يحفظك. تحياتي يا هلا. تحياتي. هلا. يا هلا. الله يبيض وجيهكم ويرحم والديكم. الله يشفيه. عز الله اليوم ما قصرتوا، جلد جلد جلد. ارحب ابو ريان. قسما بالله يا عيال انكم ما قصرتوا، والله اني كنت برقد اليوم واحس من التحدي بكره، ولكن الله وفقنا اليوم ولا قصرتوا جميعا والله العظيم. حب كبير، حبي والله العظيم ان انتم كلكم اللي ما قصرتوا معي وأقفالتكم كلها والله. تو مذن، معلش. في بعضكم يقول ليش، مثلا بعضهم يقول ليش مثلا، يا أخي عاد الخدمة في يديك. أنصحك نصيحة لكل رجال في يده الخير يقدر يسويه. والله قسما بالله يا الحياة هذه تدري وش اللي يحليها؟ يحليها دائم فعل الخير. سو فعل الخير وانا اخوك، وانطله انطره واخدم الناس، اخدم الناس من دون مصلحة. لا تدور وش وراها وش ذا، وتدور بياضها وتدور علمها. والله لا إله إلا الله. ترى كم لا سويت فعل الطيب دايم ولا فعل الخير في حياتك، أو إنك تداوم في مكان وتخدم الناس وكبار السن وصغار السن، أقسم بالله الله يفتحها في وجهك بشكل كبير. حتى لو جاك واحد والله أنا سعود، ولا جاك واحد يقول مثلا يا فلان كيف الحال عساك طيب، أنا والله ما عندي كذا وأنا كذا وأنا مثلا ما، ثم تقول له أنت لا سو كذا حط كذا، لا، يا انك تقدر تخدمه ولا قل له كلمة طيبة فقط. قل كلمة طيبة، ترى الكلمة الطيبة ترى كأنك خادم الناس، بس لا تواعد الناس وانت ما تقدر تخدمها، لا تواعدها. قسما بالله شفنا وتعرفنا على ناس مطالق شرواكم، وشفنا ناس كفو شرواكم برضو. قسما بالله اني شفت بشكل كبير من حتى الرجال اللي سوى فعل طيب ان العالم تهاجمه. يعني ليش سويت فعل الطيب؟ ليش قالوا لك العالم بيض الله وجهك يا فلان؟ ليش؟ ولا ليش سويت؟ جربت الخذلان، جربت ناس يا رجيل على الحرام. صار الواحد ما عاد يدور الشهرة الا لازم يتمشكل له مع رجال. صار الواحد ما عاد يبي كذا، اذا بغى يبي شهرة ويبي شو لازم اني ارجع على رفيقي واتهاوش معه واتلاقط معه علشان العالم يا ربي يمزاه فيه وفيه وفيه. ايش اللي انت قدمته يا لوح؟ والله العظيم اني استغرب بشكل كبير يا اخي. صدقوني يا عيال ويا بنات اني صرت وجه مغسول مرق، صرت اطرد ناس من حياتي واجد، صرت قاسي، صرت لا اله الا الله. حتى يقولون لي العيال متابعيني والناس وش اسلوبك صار كذا قدام العالم؟ قلت انا ما عاد يعجبني شيء. اقسم بالله صرت قاسي، عرفت صدق قلت ارحل يا قاسي. يا اخي ما عاد صرت اتحمل، ما عاد اتحمل، ما عاد اتحمل الخبيث، ما اتحمله. يا ما عاد صرت اواطن. تكفون اطلب منكم طلب، اي واحد يحاول انه يسوي ذي الحاجات معنا ان حنا نقطع منها الماء والكهرب. هذا النظام الجديد. كيف الماء والكهرب السعودي؟ يعني نروح بيته ونقطع الماء والكهرب؟ لا يا حبيبي، مهما سوى مهما حط ما كان حنا ناظرنا او نعلق تعليق، نكمل تركيزنا على سعود القحطاني وفلتنا بكره وش بنسوي. هذا الماء والكهرب، نعم، لان كل بيجيك واحد كلب ثاني نفس الكلب هذا يقول لنا لا يعني لازم انا اقرا عشان يجيب لنا رديات، هذا يرد علي وانا ارد عليه. فهذه حركاتي من يوم عادني في البثوث من زمان لحد الان. لا شفت اللي نخول معي اقطع منها الماء والكهرباء، طخ طخ طخ، افك الكيبل حقه، الكيبل اللي انا ركبناه اللي نفخناه له، نسحبه طول العمر ويلا سلام عليكم. خل راح يا ابوي مع الدبابات. ومن حاول يدفع مبالغ وفلوس قال لك انه بيكسر سعود القحطاني، فانا بقول لك والله انت تمشي على رجولك ما كسرتني، لا انت ولا 10 من اشكالك ولا اللي ربوك. اقسم بالله اني اقول الكلمة هذه وسجل المقطع هذا انت وياه، وانا اقول لك الكلمة هذه المرة والثالثة والثالثة، لو تدفع اموالك لا انت ولا اللي ربوك يكسرني. نعم. لأني شخص جوني ناس كثير يحسبنا بالفلوس انه يكسرني، ما يدرون ان العالم اذا حبوك حبوك من ذاتك، ما يحبون الواحد. ترى في ريجي يدفعون دراهم ولكن مكروهين، وفي ريجي يدفعون دراهم والله لو يدفع ريال تلقاه محبوب باحترامه. الاحترام يعني اذا احترمك تقول انت يا اخي، انت يا اخي جدا شكرا. ترى العالم يدورون الاحترام، سواء حتى عندي او عند اي شخص. لو يجيك واحد يا شيخ قال لك مرحبا فز لك، تفز له يا اخي. والله لا، الاحترام واجب. ولكن أطلبكم طلبة، اليوم هذا نبي نسوي حركة، لأني بسوي إعادة تجديد من جديد. إن حنا لازم نعرف من أخويانا ومن محبينا نحافظ عليهم. ما حد لبيه أرحب، لازم نكون كلنا كذا يد واحدة، ما لنا شغل في أي أحد. تأهيل بطل عليك أنت اللي كتبت تأهيل. نعم. علمنا عن سارة. كثير منكم يحس من سارة، سارة كفو، سارة جدا لين أموت ما راح أنسى وقفاتها معي. سارة جوها ناس كثير، سعود فيه وفيه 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 وفيه، وكتبت لي قالت يا أبو محمد ترى جوني. فلان وفلان وفلان وفلان، وقالوا ان فيك وفيك وفيك وفيك، وترى ما صدقت فيك، وترى هذا حسابي معك يا ابو محمد. قلت يا انا ما ابي، قالت والله انت تتواصل مع مصممينك، لفلها 50 دافعه فيه، تعرفون كم دافعه فيه يا بنت زايد؟ والله ما بيه، الله يرحم والديس وشكرا. قالت والله انت تاخذه تخليه معك علشان التواصل مع ربعك. وفعلا بس ما توقعت يا ناس، ما توقعت بشكل كبير اني القى كثير، ما يعني ما جات الا بعد ما جاء الحساب العالم كلها ليش وعطيتيه وش السالفة وانه كذا. تخيلوا جيت عند ناس كثير قلت من يا الربع ترى تكفون، ما ابغى انصدم فيكم، ما ابغى انصدم يا اخي. وش سووا؟ قال لك انهم يبون يخربون بيني وبين الداعمين وبيني وبين ساره، يعني الا انهم خشوا ان كذا متابعينك قالبين على داعمينك، وان هم يبون يسوون ذي البلبلة، ان مثلا متابعيني يدرون هم ما يدانون علي، وفجاة يحسبون يحسبون جمهوري بيهاجم وين؟ داعميني. الا انه قام الناس قامت تبي تخرب علاقاتي مع الداعمين والداعمات، وان هذا فيه وان هذا سوى وان هذا فعل. وفي الاخير يجيك واحد يقول يا رجل لا تسوي، تراك انت بس مجرد محتواك بث مباشر. قلت الله يا الدنيا انكم تجون عندنا اول في بثوثنا وتتابعونا وتمدحونا، واذا ما اعطيناكم اللي انتم تبون وش سويتوا؟ سبيتونا وغلطتوا علينا وتروحون من ورانا للداعمين وللداعمات ان هذا فيه وفيه وفيه وفيه. انا ما ضربت احد على يده انه يدعم، انا الدعم اللي جاني طول عمره من محبة وغلا وباحترام، يعني من محبة يدعموني، يقول هذه هديه انك اليوم والله العظيم انك ضحكتنا وسويت وفعلت. انا لما جيت على ذا الدنيا ماني مثلك مسح على راسي ابوي وامي وقاموا يعطوني طول عمر وقالوا انتبه بابا وماما وورثوا لي طول عمر ملايين. جيت على ذا الدنيا طول عمر وانا حكيت مثل اي رجال طول عمر كفو تدقها الحياة طول عمره ما يطلع مع الرجل، واذا الله كاتب له انه ما يعني سوى ولا ذا، فالله كاتب لي الشيء هذا. انا فعلت السبب وفعلت ما سويت والحمد لله، ان كان الله وفقني وان كان الله ما وفقني هذا شيء من الله سبحانه. الله كاتب ان هذه حياتي، ولكن ترى ما راح تتحمل لو انت جيت على الدنيا هذه. صعب انك تدفع اموالك لو تدفع الملايين، الا انك تبي يعني محبة العالم، يمكن تدفع الملايين بس ما تجيك محبة العالم، ما تجيك محبة العالم، ما تنشرب الفلوس ابدا. فانا اقول لكم اللي كنت اسمعه هو ان المرأة تغار من المرأة، المرأة تغار من المرأة. ولكن اليوم إذا صار الرجال يغار من الرجال والله أنها مصيبة، أقسم بالله أنها مصيبة مصيبة. هل أنت طقيت خبر للأشياء هذه؟ لا، أني أنا مروا علي أشكال زي هذولي، إذا شفته طولها معي أدوس عليه وأمشي. والله والله العظيم ما يطول معي ولا دقيقة يعني. فأحن أي واحد أقول تكفى، يعني. امش مع الناس دايم بالاحترام والفل، لا تمشي مع الناس وعينك على شيء. اقسم بالله في العالم الحين اتكلم الكلام هذا، المتابعين والناس اللي تتابعني والناس اللي وقفت معي داعمين وجمهور، تكفون اذا شفتوا واحد سوى شيء فلا تدورون، هو يبيك تدور على الداعم هذا او تدورون على، هو فكر ان احنا بنرجع على ساره وان احنا بنسوي وبنفعل. اقسم بالله ترى قلتها، ساره ما قصرت مع سعود ومع ربعي ومع كل جمهوري، برضو داعميني والناس، وبرضو حتى كل الداعمين اللي انتم شايفينهم اليوم وقبل معي، اقسم بالله انهم رجال وقفوا معي انا واخوهم، وبعد الله سبحانه هم اللي ترى يعني زادوني ما نقصوني ترى. ايه فاليوم قامت انا تكلمت كلام عام، والكلام العام اللي على راسه بطحه بيتحسس عليها وبيرد. اي شخص على راسه حاجة وانا قاعد اقول له الكلام هذا فيه غيره ترى ويرد على كلامي، ادرون هذا هو اللي فيه البلاء وانا طلع بوجهه. ولكن تكفون لا حد، ركزوا على سعود وعلى داعمين سعود، حاولوا انكم يعني ما تقصرون معي ومع داعمين اللي وقفوا وبيضوا وجيهنا ولا قصروا. انا ادري انكم محبين للشخص هذا اللي قدامكم، هذا اللي بكم تعرفونه. يقول هنا الله يجعل ابوكم في الجنة كلكم ما قصرتم. وش اللي عندكم أسئلة بعد؟ ها؟ أكيد والله إني أدري إن جمهوري ما يخليني، وبالعكس يعني ما قصرتوا معي في كل شيء. إيه، وأشكر المصممين اللي شعللوا البرنامج ذاك الأسود، شعللوه تصميم يا شيخ، ما خلوا شيء لصمموه، صمموا على التحديات وعلى كل حاجة. والله إني اطلعت عليها، والله ما قصرت. تدري وش مشكلتي؟ مشكلتي وكنت أول أستنقدها، يعني إني أدري إني إذا حبيت شخص أدري إنه هو اللي بيصير آخر شيء عدوي. دايم هذه تصير معي، ما قد قدرت شخص ولا انعجبت في شخص في شغله ولا في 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 فزته لي وكل شيء. سبحان الله يلعن ام الحالة يا شيخ. قلت انا ما عندي يا اخي، ما عندي مبين احد محبتي له دايم. الله يلعن ام الحالة، بسوي نفسي انه عايد عندي. اقسم بالله ما قد يعني حاولت اجيب العيد كذا فترة ثم اقسم بالله خلاص. عشان كذا صرت اكرش بمعناها، سويت تصفية كاملة. قسما بالله كل اللي أنا سوى على بالهم هذا، أنا ولد فلان ابن فلان ابن فلان ابن فلان، قلت طيب وأنا والله إن أثبتها وإن أسويه، وقلتها جل مع الباب. ضف وجهك انت والاشياء اللي انت قاعد تقولها ما افهم عليها. انا رجال راعي بث وراعي هبال. الثاني انا اذا قلت اطلع بري، اطلع بري، يلا يلا يلا، انا يا لبيه الشخص اللي جاك يتقبل، يا لبيه الشخص اللي جاك طول عمره محب، يا لبيه الشخص اللي جيت انت تمزح معه يضحك معك. ليش العالم ما عاد تحمل؟ ما عاد حد، كلهم ولا وحزن حزن حزن. دراما. وليش ما رديت علي؟ انا قاعد اقول، انا قاعد اقول، طلع كانهم مسلسلات. ودك ان الرجال لما مشى مع الرجيل، اما يا اخي ترى هذا اقلق امي يا شيخ. يا نعم. الو. نعم، عندي شغل، انا قاعد عندي شغل، انا ماني فاضي لك. انا الو. الو. هلا والله، شلونك؟ طيب، صبحك الله بالخير. هذاك اول العاطفية والدراما وعدواني، كانوا اول يقول ليه حرام انطره برا، حتى انت معهم برا. عن بليس ما غير في الصندقه، ما غير يدور في الرياض. وكل جمعية يرسلوا لي يا ليت، ولا ركب الطيارة يا ليت ابوي، يا ليت ابوي يشوفني وانا قاعد في الطيارة وقاعد مع الطيارة ونازل للرياض، اني اتمنى انه يعني كان يا لبيه اني انا وانا فوق الطيارة اشوف محل ابوي المقبرة، قاعد اشوف ابوي يدري اني انا ركبت الطيارة. الله يا صج امي يا شيخ كل جمعه. قلت انت ما في، يعني ما في الا انت في ذا الدنيا، بس عندك شخص ميت. تراك صجت امي، انا بعد ابوي ميت. تراك اقلقت امي انت، تراك لا اصنك على اذنك. ما في الدنيا ذي الا انت عندك ميت يا اخي. قلت لك حقت كل شيء، انا تكفون خلاص انا لا بس. واكلمه انا قلت انا وش عندك؟ لا بس يعني تذكرت الوالد، بس عود بالله تكفى الله يهينك انشر لي. هاي الملعون والله تخسي وتعقب، والله ما راح ارحمك. يلعن ابليس يا شيخ، صجني الله يلعن ابليس. ما عنده، ما كانه يعني ما عندهم واحد متوفي الا هو. هذا اقول له اجيب لك درز انا الحين عندنا. يقول هنا طبعا أذن المذن والحين على وجه خلاص يعني وقت صلاة. تعليقكم على هذه. صدق عاد اليوم عاد جلدنا، وبيض الله وجه الداعمين اللي دعموا، وبيض الله وجهك. اني ما ذوق حزنك في ذمتي. اليوم الرياجيل اللي وقفت معي اليوم تكفون بالعلم الطيب معهم، تكفون يا مصممين، تكفون يا كل العالم جدا. ان الله يا ربي في ذا اليوم يوفقهم ويرزقهم وجد. اي والله تعرفون انا ما راح اتكلم، بس كل اللي اقسم بالله والله الله يجعلني ما ذوق حزنك يا حامد باشا. رجل ما ودي اقولها في وجهه، الرجل هذا ما ودي اقولها في وجهه واقعد ازبد، لا. ولكن اقسم بالله انه من الرياجيل اللي انه يحط امواله دايم في الخير اكثر من البرامج، لاني انا جلست مع الرجل وشفته جدا. يعني ما ودي اتكلم واقول، بس حتى قام باشخاص يزوجهم يقوم بعائله كاملة، يعني تخيل، بس يبي يدور الاجر وبيلقاها عند الله سبحانه. والله دائما يجلس عندي واشوفه يعني، ولكن تلقاها عند ربك، وان الله يا ربي يخلي لك الوالدة، وان الله يشفيها ان شاء الله، ويخلي لك لعيالك ان شاء الله، والله يزودك. اخويانا كلهم اللي دعموا اليوم برضو عشان ما انسى. يا الله الزعيم، دقيقة أنا مصورهم عندي هنا، دقيقة. وبلاك وشبح قحطان بيض الله وجهه، ورسلان، الله يجعلني ما ذوق حزنك. رسلان والمحزم وجحفولي الله يبيض وجهه، وسعد القحطاني بعد. بلاك وحامد وشبح ورسلان وسعد القحطاني وجحفولي ونايف وسكب ومن بعد وشهد وتب. شهد القحطاني، ايوه، بيض الله وجهك يلي ذا. دقيقة. الإنسان ضعيف. نقيل وين العلم؟ نقيل وين العلم؟ انت المحاصيل، ونقيل وين المرجله؟ ايه صوروهم. ابو صالح بيض الله وجهه. ابى احط كل الداعمين في دقيقة سنابي. هاي هاي هاي. الحين الواحد يتفنن صح. نقيل وين العلم انت المحاصيل ونقيل وين نقيل وين العلم انت المحاصيل ونقيل وين المرجله قل تعالى. ما صورتهم مرة كلها. شوفها صح اللي في السناب. لا يا عيال ما عرفتوا يا الله. حامد منزل لي 9 مليون. لا صورتوها بدري. لا مصورينها بدري انتم. لا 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 غلط غلط غلط. اقول لكم شيء، سجلوها لي تصميم ابي الداعمين مصممين. دقيقة ما تصلح كذا، لازم كلهم عشان انزلهم مرة واحدة كذا. قاعد انزل صور ليش؟ لا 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 في، لا والله منزل شيء اكثر انا شايفه. مثل ما قلت لكم ها بنزلكم عاد التصميم بعد شوي. ابي اشوف تصميمكم وجدا جدا ابي اروق، بقعد على ذا واقعد اناظر فيكم. تحياتي واشواقي وقت صلاة الفجر، وجعل والديكم بالجنة وفي امان الله. والله ربي يخليكم، وعدنا ان شاء الله الليلة بإذن الله. تحياتي واشواقي، في امان الله. شكرا شكرا واحبكم موت. وش كنتوا تسولفون فيه انتم؟ يعني تبون كرسي اعتراف يعني تكي احسن بعد؟ الله يبيض وجهك يا جحفولي. يا الله غريتني بالدنيا يا ابن حلا، كان رحت اصلي، ولكن من ترك شيء لله فالعوض. يا لبى قلبك، تدري شلون؟ ابد لعيونكم يا جمهوري، ابى اروح اصلي وبخلي البث شغال. اوكي والله علشانكم ما عاد ايش اسوي. يا اخي غرتوني الله يلعن ديسكم. لب عينك يا الزعيم. الزعيم وش سويت فيني؟ لا انت ولا الزعيم. ايوه هذا هو. بطل عليس هذا اللي مصوره. شكرا ياسين على التصوير، شكرا ياسين على التصوير، وشكرا كلمات على التصوير، وشكرا يا عين عاء، وشكرا. توماس وش مرسل لي؟ اوه بعد كذا. لا انتم شكلكم ناويين تصميم اليوم، شكلكم ناويينها تصميم. توماس والعيال كلهم مرسلين لي هنا. شباب بصلي، ها والله العظيم لازم، عشان الله يوفقنا، وجدا جدا جدا لازم اروح اصلي. والله يبيض وجيهكم ويرحم والديكم. تحياتي واشواقي. لا والله بروح ارقد، والله اني اصلا اليوم ما درت عندي تحدي، رحت برقد اقسم بالله. كلمني، تخيل مني كلمني حامد باشا، قال ترى تحديك يا حمار اليوم، اقسم بالله. وانا داري اني يعني تخيل هو اللي دق علي حامد، والله العظيم اني منسدح. قلت انا وشو؟ قال اليوم عندك تحدي. قلت اليوم هذا؟ قال إيه. قال الحق ما تلحق، الحق ما تلحق. هو سبني وغلط علي اليوم. قلت انا ليش؟ قال بيعلمني بعدين. عاد تخيل اليوم انا برقد واشوف الرجال يدقدق علي، قلت هذا غريبه. قلت اكيد. طبعا حامد باشا جدا يعني انسان فضوي، دائما يحب يدق يسولف يسولف يقرقل على راسي. قلت انا ماني برد عليه، بيقرقل على راسي بيطير نومي. حلو. دق المره الاولى الثانيه الثالثه، قلت الرجال شكل عنده شيء. ايش عنده ابو باشا؟ الا يكلمني في حوش زي المزرعه وجالس وناطر الشماغ والعقال، قال عندك تحدي. واشوف ترك على مركب وجنبه البنوته الصغيره يا وكذا وجههم كلها خدود. الا قال عندك اليوم تحدي، ولا هو ما شاء الله والله هو اللي الله يعطيه العافيه. تاكدت عندنا تحدي، وادري اليوم الرجال كان معبي دايره 11 ما كنت ادري. وقسما بالله قايل لي انا ماني بخاش، والله والله العظيم ما يعني في التحدي ما كان بيخش هو، بس كانت مفاجأة جميلة. يا حلوك. يلا بروح اصلي عاد، يلا عاد خلاص.